بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: سمعت فاطمة سلام الله عليها أنها قالت: دخل علي أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة سلام الله عليها. فقلت: عليك السلام يا أبتا يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال: إني أجد في بدني ضعفان. فقلت له: أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال: يا فاطمة سلام الله عليها ائتيني بالكساء اليماني وغطيني به. فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام وقال: السلام عليك يا أمام. فقلت: وعليك السلام يا ولدي يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي: يا أمام إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقلت: نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن عليه السلام نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جدام. السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي يا صاحب هوزي قد أذنت لكم. فدخل معه تحت الكساء. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمه. فقلت: وعليك السلام يا ولدي يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي: يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقلت: نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء.
السلام. فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدار، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي يا شافع أمتي، قد أذنت لك فدخلوا معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة سلام الله عليها إني أشم عندك رائحة كأنها رائحة أخي وابن عم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك فدخلوا علي عليه السلام تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا السلام عليك يا أبا يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي، قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أحضر برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء يحل بيتي وخاستي وهامتي لهمهم
لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن هاربهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم. إنه مني وأنا منهم، فاجعل صلواتكم وبركاتكم ورحمتكم وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب يتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرئك السلام ويهزك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالات نجيا ما ذكر خبرنا هذا في مغفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحب
मुस्लिहीन इल्ला वनज़लत अलैहिमुर रहमत वहफ़्फ़त बिहिमुल मलाइकतु वस्तग़फ़रत लहुम इला अन यतफ़र्रक़ू फ़क़ाल अलीयुन अलैहिस्सलाम इज़ा वल्लाहि फ़ुज़ना वफ़ाज़ शीअतुना वरब्बिल कअबा फ़क़ाल अन्नबिय्यु सानियन या अली वल्लज़ी बअसनी बिलहक़्क़ि नबिय्यन वस्तफ़ानी बिर्रिसालत नजिय्यन ज़ुकिरा ख़बरुन हाज़ा फ़ी मक़फ़िलिन मिन महाफ़िलिन अहलिल अर्ज़ि व फ़ीहि जमउन मिन शीअतिना व मुहिब्बीन व फ़ीहिम महमूमून इल्ला वफ़र्रजल्लाहु हम्महु वला मग़मूमून इल्ला वकशफ़ल्लाहु गम्महु वला तालिबु हाजतिन इल्ला वक़ज़ल्लाहु हाजतहु फ़क़ाल अलीयुन अलैहिस्सलाम इज़ा वल्लाहि फ़ुज़ना वसुइदना वकज़ालिक शीअतुना फ़ाज़ू वसुइदू फ़िद्दुनिया वल आख़िरति वरब्बिल कअबा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम कायम आलि मुहम्मद होवे दुखे तकलीफ जे धियां को बस तबरकुन सिर्फ हाज़री दी खातिर चूंकि उम्मुल मुसाइब दी शहादत दे हवाले नाल मजलिस दा प्रोग्राम है मालिक इस पाक बीबी दे दुखां दा वास्ता हर मोमन दे मालिक दुख दूर फरमावे बस इको वेंट ते मिंबर भाइयां दे हवाले होवे दुख तकलीफ जे धियां को तेरे दे मां प्यूआन दिला से तोड़े प्यू ना होवे वीर होवे तामी वक़्त बंदा है एक पास ओ मैं सदक वञा हाथों दीदी तो आखिरी वेले तेरे येड़े दिया से पासे इसे तांग चढ़ाई मता कहें पासुआ आंदा हो विया वीर अब्बास